السلام عليكم، ان شاء الله راكم بخير. في هذه الفيديو راح نحكوا على لا نيغاسيون دو بروبوزيسيون ولا نفي القضايا. دونك قبل ما نكملوا لي زيكزيرسيس نذكركم بلي لوا دو مون، جو فو رابيل دي لوا دي مورغان. دونك عندنا لا نيغاسيون دو لا ديجونكسيون، تولي عندنا لا ديجونكسيون دو لا كونجونكسيون دي نيغاسيون، بمعنى نفي الفصل يكافئ وصل النفي. وعندنا ثاني الدوزيام لوا تاع دي مورغان تقول la négation de la conjonction est équivalente à la disjonction des négations، بمعنى نفي الوصل يكافئ disjonction سي الفصل النفي. وعندنا هذا ثاني عندنا هذا التكافؤ الاخر اللي قلنا بلي لا نيغاسيون تاع لامبليكاسيون تساوي بي بار اي كيو. دونك نبداو بالقضيه الاولى واش تقول 5 moins 2 égale à 7 et 1 plus 3 inférieur à 0 ou هذه لا بروبوزيسيون. دوك هنا راكم تشوفوا عندنا ان او وهنا عندنا داخل بارونتيز عندنا ان اي. باش نبداو لا نيغاسيون دو بي 1 الوغ واش نديرو؟ بويسك هنا عندنا ان او نستعملو دونك لا بروميير لوا دو دي مورغان هذه واش تولي. دونك تولي عندنا لا نيغاسيون تاع لا بروبوزيسيون كامل الاولى، بمعنى لا بروبوزيسيون كاع اللي راهي داخل لي بارونتيز كي اونتر بارونتيز نكتبوها كيما راهي بلا ما نبدلو. دونك 5 moins 2 égale 7 et 1 plus 3 inférieur ou égal à 0. Donc maintenant c'est toujours les parenthèses. هذه voilà la négation. في بلاصه الاو يولي عندنا اي. من بعد عندنا لا نيغاسيون تاع الزوجه. دونك لا نيغاسيون تاع الزوجه ديجا هذه الزوجه فيها ان بار، لو كان نزيدوا عليها ان دوزيام بار تولي عندنا لا نيغاسيون دو لا نيغاسيون ترجعنا لا بروبوزيسيون الاولى واللي هي 5 fois 6 égale 11. هنا استعملنا بي بار دونك هذا équivalent à P. alors donc هذه 5 fois 6 égale à 11 تقعد كيما راهي. نرجعوا لا نيغاسيون تاع لا بروبوزيسيون اللي راهي اونتر بارونتيز. هنا تانيك عندنا اون كونجونكسيون، معناتها هنا حين نستعملوا لا دوزيام لوا دو دي مورغان. دونك لا نيغاسيون دو لا كونجونكسيون تولي عندنا لا ديجونكسيون دي نيغاسيون. alors هذه بي بار 1 واش تولي عندنا 5 moins 2 égale 7 نديروا لها لا نيغاسيون تاعها. وهنا في بلاصه لو اي يولي عندنا 1 او. دونك يولي عندنا 1 plus 3 inférieur ou égal à 0 la négation تاع هذه. ما ننساوش لي بارونتيز وهنا عندنا 1 اي. دونك 5 fois 6 égale 11. alors هنا واش بقى لنا؟ لا نيغاسيون تاع ليغاليتي نفي المساواة يولي عندنا عدم المساواة. دونك هذه تولي عندنا 5 moins 2 différente de 7 ou 1 plus 3 inférieur à 0. donc la négation inférieure égale c'est strictement inférieur. النفي تاع أصغر أو يساوي هو أكبر تماما من الصفر. ونخليو dernière proposition كيما راهي القضية الأخيرة كيما راهي. ما ننساوش دائما لي بارونتيز. هنا وعلى ما نقدرش ندخل على البارونتيز هنا عندنا لو او يولي وهنا عندنا اي، معناتها لازم نحافظوا على لي بارونتيز. دونك هذا هو نفي القضية P1. نكملوا maintenant مع القضية P3 واش تقول. دوك هنا عندنا 5 moins 2 égale 7 implique 2 puissance 4 strictement supérieur à 16 implique 5 fois 6 égale 11. donc هنا لي بارونتيز راهم هنا بلاسي مع لي دو بروميير بروبوزيسيون. دونك باش نديروا لا نيغاسيون تاع لامبليكاسيون راح نستعملوا هذه. دونك هذه تاني من بعد عندنا اون اوتر فيديو وين نديمونطريو باللي نبرهنوا باللي هادو لي دو بروبوزيسيون سون ايكيفالونت. دونك عندنا لا نيغاسيون تاع امبليكاسيون. دونك هنا راكم تشوفوا هنا عندنا دوز امبليكاسيون. دونك باش نبداو بالاولى ولا بالزوجه هنا. دونك هذه لا بروبوزيسيون. دونك هذه تولي لنا كاع اون بروبوزيسيون سموها باغ اكزومبل بي 3 1 وهذه نسموها بي 3 2. دونك راح نبداو من الشكل هذه امبليك هذه. دونك هذه واش تعطينا؟ لازم هنا نعرفوا لي نيغاسيون كيفاش نستعملوهم. دونك نعرفوا على واش نركب نديرهم على هذه ولا هذه. دونك حنا لازم نبداو بهنا واش كاين خارج الاقواس. دونك رانا من الشكل بي امبليك كيو بار. دونك هذه امبليك هذه
واش تعطينا لا نيغاسيون تاع هذه لا بروبوزيسيون بي 3 باغ. واش تقول؟ سي بي باغ بمعنى نفي القضيه الاولى. نفي القضيه الاولى واش يقول؟ دونك سي 5 moins 2 égale 7 implique 2 puissance 4 strictement supérieur à 16. دونك هذه واش نديروا لها كامل لا نيغاسيون. دونك فوالا بي باغ. من بعد واش نديروا اي كيو. القضيه كيو سي لا دوزيام نخلوها كيما راهي بمعنى نكتبوا 5 fois 6 égale 11. دونك واش نديروا؟ نستعملوا تاني نفس الشيء. هنا راكم تشوفوا نفي تاع امبليكاسيون تاني كنستعملوا نفس الخاصيه. واش تقول هذه؟ دونك سي القضيه الاولى باغ بمعنى 5 moins 2 égale 7 باغ نديروها بقوسين. اي القضيه الثانيه. دونك القضيه الثانيه واش تقول؟ 2 puissance 4 strictement supérieur à 16. من بعد هنايا نزيدو 5 fois 6 égale 11. هنا راكم تشوفوا عندنا الاي هنا وعندنا الاي هنا بمعنى دونك هادو لي بارونتيز نقدروا ما نديروهمش بمعنى هنا نخلو غير لي اي كيما راه كيما ما قبل لا بروميير بروبوزيسيون بويس كان عندنا لو اي ملي كان عندنا لو او ولو اي سما كان عندنا وضع الاقواس كان ضروري بصح هنا ماشي لازم نديروه بويس عندنا هنايا دو اي. واش باقي لنا هنايا؟ باقينا برك هنا 5 moins 2 égale 7 لا نيغاسيون تاع هادي واش تقول؟ دونك 5 moins 2 تولي عندنا différent 7 et 2 puissance 4 strictement supérieur à 16 et 5 fois 6 égale 11. وهذا هو نفي القضية P3. القضية P4 واش تقول؟ عندنا 5 moins 2 égale 7 équivalente à 2 puissance 4 strictement inférieure à 16 implique 4 divise 20. يعني واش قلنا كي يكون عندنا نفي نبداو بالقضيه الاولى. دونك واش كاين خارج الاقواس من بعد نروحوا القضيه الثانيه. دونك هذه بي 4 كيفاش نقدروا نشوفوها من الشكل بي امبليك كيو. بي اللي هي كامل القضيه كي اونتر بارونتيز اللي راهي بين قوسين والكيو هي قضيه 4 ديفيز 20. الوغ نكتبوا بي باغ بي 4 باغ سي كوا. دونك تولي عندنا باستعمال هذه الخاصيه سي لا نيغاسيون تاع القضيه الاولى بمعنى لا نيغاسيون دو 5 moins 2 égale 7 équivalente à 2 puissance 4 strictement inférieure à 16. donc هذه نديروا لها كامل la négation واش تولي et la deuxième proposition تقعد كيما راهي 4 divise 20. alors هنا واش رانا نشوفوا؟ عندنا لا نيغاسيون تاع ايكيفالونس. alors هنا عندنا لا نيغاسيون تاع امبليكاسيون. ما حبيتش نعطيكم واحد نعطيكم لا ريلاسيون هنا ديريكتومون باش نخدموها هنا مع بعض. alors دوك اش راح نديرو؟ نحوسوا على لا نيغاسيون تاع ايكيفالونس. هادو لازم واحد يعقل عليهم elles sont très importantes. هذه نقدروا نخرجوها من لي 3 لوا. دونك نبداو. ليكيفالونس سي كوا؟ نعرفوا بلي ليكيفالونس اللي هي دونك سي دوبل امبليكاسيون معناتها P implique Q et Q implique P صح. دونك هذه هي كامل فوالا ليكيفالونس. دونك ليكيفالونس هي لا دوبل امبليكاسيون استلزام ثنائي. من بعد عندنا نحن نديرو كاع هذه لا نيغاسيون فوالا لا نيغاسيون. الوغ هنا واش يولي لنا هذا؟ دونك راكم تشوفوا ولات لنا عندنا هذه نيغاسيون تاع ليكيفالونس ولات لنا نيغاسيون تاع كونجونكسيون. ونعرفوا لا نيغاسيون تاع لا كونجونكسيون هنايا لا لوا دو دي مورغون تولي عندنا لا ديجونكسيون دي نيغاسيون بمعنى دوك تولي عندنا لا نيغاسيون تاع بي امبليك كيو فوالا هذه او لا نيغاسيون تاع الزوج دونك كيو امبليك بي فوالا هذه هي لا نيغاسيون. دونك واش بقانا هنا؟ رجعنا لا نيغاسيون تاع لامبليكاسيون. نعاودو نستعملوا لا troisième propriété هذه. دونك لا نيغاسيون دو لامبليكاسيون سي كوا؟ دونك سي لا نيغاسيون تاع لا بروميير بروبوزيسيون
et la deuxième. La première proposition, c'est quoi? C'est P, بمعنى تولي عندنا P bar et Q. Le O نقعد كيما راه، وهنا عندنا Q implique P ما نغلطوش، donc c'est la négation تاع الأولى بمعنى Q bar et P. Voilà la négation تاع l'équivalence. صحيح دوك هنا استعملنا غير les lois de De Morgan وهذه la troisième. نرجعوا la proposition P4. دونك واش كان عندنا لا نيغاسيون تاع لامبليكاسيون. الو نرجع هنا ستيلو تاعي، تولي عندنا P4 بار سي كوا. قلنا لا نيغاسيون تاع لامبليكاسيون، دونك هذه تولي عندنا لا بروبوزيسيون بي، وهذه راكم تشوفوا هنا ترتيب، وهذه لا بروبوزيسيون كيو. دونك P4 بار شنو قلنا؟ لا نيغاسيون تاع ليكيفالونس هي عندنا لا ديجونكسيون تحادو. دونك تولي عندنا بي بار. بي بار سي كوا؟ سي 5 moins 2 égale 7. alors هنا عندنا la négation. Et la deuxième c'est quoi? 2 puissance 4 strictement inférieur à 16. هادي رانا كملنا معاها. voilà la parenthèse. من بعد واش عندنا؟ او نزيدو هذه Q bar et P. Q bar هي la proposition 2 à la puissance 4 strictement inférieur à 16. قلنا دوك هذه négation. et P واش هي؟ 5 moins 2 égale 7. voilà. وما ننساوش la dernière proposition اللي هي alors هنا ما عنديش بلاص en principe، دوك نكمل هنا. دوك عندنا هذه la suite et واش يبقى لنا؟ تقعد كيما راهي. دونك 4 divise 20. voilà. donc P4 بار واش تقول؟ هذه لا بروبوزيسيون. دونك هنا برك نحو دونك هادو لي بار ونعوض. دوك واش يولي عندنا؟ لا نيغاسيون دو 5 moins 2 égale 7. تولي عندنا 5 moins 2 différent 7. et la deuxième تقعد كيما راهي. donc c'est 2 puissance 4 strictement inférieur à 16. voilà. نغلقوا la parenthèse. نروحوا la deuxième parenthèse. donc la négation نفي تاع strictement inférieur أصغر تماما قلنا هو أكبر أو يساوي، c'est-à-dire 2 puissance 4 أكبر أو يساوي 16. et تقعد هذه كيما راهي 5 moins 2 égale 7. وهنا عندنا la dernière et 4 divise 20. هنايا دوك نشوفوا، هنا راكم تشوفوا عندنا هذا كاع لو او، وهنا عندنا لو اي، معناتها هنا لازم نزيدو لي بارونتيز هنايا. فوالا تاع هذه كاع هادو الاقواس السوداء تاع نيغاسيون دو ليكيفالونس. سي بون، جيسبر تكونوا فهمتوا. اذا كان عندكم اسئله او ملاحظات ما بعثوا لي في الروبريك تاع ولا في الصندوق دو كومونتير. نتلاقى في لا بروشين فيديو ان شاء الله.